شباب، رولز دلوقتي نزلت، محتاجين نشتغل. احنا فريق لايكنز، احنا مجموعه من الطلبه شغوفين بمجال الطيران من 2016 واحنا موجودين. التيم بدأ تحت ايد دكتور محسن عثمان الله يرحمه، لسه مكملين حاليا تحت اشراف دكتور احمد بهاء الدين خيري. احنا طلبه من كل الاقسام مش من قسم واحد، كل الاقسام في الكليه. التيم كان بيواجه تحديات كبيره جدا. اول تحدي كان بالنسبه لنا ان هندسه اسكندريه ما فيهاش قسم طيران، وبالتالي كان تحدي كبير ان احنا نشوف المصادر المظبوطه ونتعلم مع نفسنا ونطبق، وكل التجارب والاخطاء بتكون مننا نفسنا. يعني لازم عشان نتعلم الحاجه نجرب ونغلط فنتعلم، ونجرب ونغلط فنتعلم. فبداوا رحلتهم في 2016 ان هم دخلوا مسابقه SAE ايرو ديزاين، ودي مسابقه كانت بتقام في كاليفورنيا في امريكا. التيم بقاله من 2016 على مدار 10 سنين كان بيدخل في مسابقات دوليه ومحليه، والسنه دي قلنا لازم ناخد خطوه جديده، مسابقه جديده، تحدي جديد، اننا ندخل مسابقه DBF ديزاين بيلد فلاي. ودي مسابقه كبيره جدا بيشارك فيها اكتر من 100 جامعه حوالين العالم. المسابقه بتكون كل سنه بمشن مختلفه، بتحديات مختلفه، بتفاصيل مختلفه. السنه دي قررنا ان احنا ندخل المسابقه دي ونكون ممثلين لمصر اولا، ونكون ممثلين لجامعه الاسكندريه. احنا المفروض الرولز بتنزل لنا تقريبا في شهر 9 من كل سنه، فاحنا استنيناها السنه دي في نفس الميعاد تقريبا. بعد كده من الديدلاينز بتاعت المسابقه بيكون ان احنا عندنا البروبوزال، تسليم البروبوزال كان اخره 31/10. طول الفتره دي بتبقى قاعدين بان احنا الرولز بنقراها بالتفاصيل كلها، ودي يمكن بتبقى اصعب جزء في المسابقه بالنسبه لنا، ان احنا بتبقى على حظنا كمان السنه دي ان الرولز كانت تقريبا 100% متغيره، فده اللي كان بالنسبه لنا تشالنج السنه دي. فبالنسبه لنا فعلا زي ما قلت اول خطوه بنبريك داون رولز كلها، كل التفاصيل بكل حاجه، بحيث ان ده اللي بنقدم بيه على اساسه البروبوزال. فبعد ما بنقرا الرولز كويس، دي بتكون اهم نقطه، لان دي الحاجه الكريتيكال قوي اللي بنعدي بيها الانسبكشن هناك في المسابقه. لازم نكون مغطيين كل حاجه بالديزاين ليميتس اللي المسابقه بتبقى محدداها، لان لو لا قدر الله في حاجه زي كده انت اغفلت عنها مش بتعدي انسبكشن. بعد ما الرولز نزلت بدانا ان احنا نوزع الشغل ده لكل سب تيم، ودي يمكن النقطه المهمه، ان هي في وقت تسليم البروبوزال اللي بدانا نحدد بيها شكل الطياره، مش شكل الوينج، شكل التيل، توين موتور ولا سنجل موتور، حاجات زي كده اللي بنحدد بيها شكل الطياره بشكل عام يعني. طبعا بدايتنا الرسميه بتكون في المسابقه هي بعد ما سلمنا البروبوزال في اخر شهر 10، ودي الحمد لله قدرنا ان احنا نحقق فيها مركز 56/112. ودي عموما دي من اهم الخطوات بالنسبه لنا، ان انت بتكون الاهم ان انت تدخل مسابقه، لان دي اكنها بالظبط التصفيات المبدئيه، ان انت تضمن ان انت تدخل مسابقه. فالسيزون ده كان قايم على ان احنا الطياره البرفورمانس نفسه بتاعها مختلف قوي عن الباك جراوند بتاعتنا كتيم، كسبيد وكالتيتيود وكل حاجه. فبعد ما خلاص سلمنا البروبوزال الحمد لله وضمننا المركز بتاعنا، بدانا ان احنا نحول الديزاين بتاعنا ده الى حاجه على ارض الواقع. ان احنا نبدا بدانا نشوفنا الكاد ديزاين ازاي بنشتغل، اشتغلنا على السوليد ووركس والحاجات دي كلها. لو احتاجنا سيميوليشن اتعملت، كل سب تيم اشتغل الشغل اللي كان محتاجه اللي هو للمسابقه. ده كله تقريبا كان لحد فتره شهر واحد، لان بعد كده بدانا بقى الخطوه الاساسيه ان احنا نبدا نشوف شغلنا على ارض الواقع. فبعد ما بنخلص الديزاين وبنتاكد ان كل حاجه احنا عملناها في الطياره في الديزاين بتكمبلاي مع الرولز 100%، بنبدا ندخل بقى في الطف والذ فتره بالنسبه لنا، الا وهي كانت المانيفاكتشرنج. المانيفاكتشرنج ده بالنسبه لنا بيكون احسن حاجه او الطف حاجه في التصنيع، ان احنا كلنا نزلنا واشتغلنا بايدينا وقطعنا الخشب وبنجمع وبنلزق وبنشتغل على كل حاجه. ودي ساعتها بتبدا اصلا ان انت تبدا تشوف المجسم بتاع الطياره قدامك على ارض الواقع. الفتره دي تقريبا خدت ما بين اسبوعين ل3 في شهر 2. فلا بالنسبه لي دي كانت احسن حاجه يعني عدت عليا في السيزون. احلى فتره بقى في السيزون كله
بعد فتره المانيفاكتشرنج هي انك تشوف التعب والشغل والمجهود اللي انت حطيته كله في اللحظه دي، لحظه الفلايت تيست، لما تبقى حطيت ساعات وايام وسهر ونبقى شغالين من اول اليوم لحد اخره. يعني تعب رهيب، مجهود اتحط في طياره بتتصنع حاجه هتيك اوف دلوقتي، هتطير، وانت بالحاجه دي هتشارك في مسابقه عالميه. فطبعا بيبقى فيه خوف، بيبقى فيه فرح، بيبقى فيه توتر، بيبقى الموضوع يعني مشاعر واحاسيس داخله في بعضها كده. بس في الاخر النتيجه يعني تبقى جميله جدا لما تشوف ان المجهود اللي انت حطيته فعلا طلع نتيجه كويسه. والحمد لله ده اللي حصل فعلا، وجربنا الطياره وعملت تيك اوف وعملت لاندنج بنجاح الحمد لله، ما كانش فيه اي خسائر او اي اضرار. ففعلا كانت تجربه جميله جدا. وبعد ما جربنا الطياره والفلايت تيست عدى بنجاح الحمد لله، اتبقى اخر مرحله قبل المسابقه. اخر مرحله دي اللي هي ايه؟ اللي هي فتره تسليم الريبورت. تسليم الريبورت كان في شهر 2، والحمد لله احنا يعني حطينا برضو مجهود رهيب فيه، ووصل لان هو الريبورت طلعنا من مركز 56 لحد مركز 36، فطلعنا حوالي 20 مركز بسبب الريبورت بس لوحده. فالحمد لله. احنا سافرنا قبل المسابقه ب3 ايام عشان نقدر نظبط امورنا هناك، نشوف السكن، ايجار العربيه، الامور دي نظبطها قبل المسابقه. اول يوم عندنا في المسابقه دي 1 ده كان اهم يوم يعتبر، لان لو ما عدتش في اول يوم ده للاسف مش هتعرف تتاهل لبقيه المسابقه. ده كان بيبقى فيه تكنيكال انسبكشن. الحمد لله ان احنا عرفنا نعمل التكنيكال انسبكشن اصلا نخشه يعني في اول يوم بسبب مركزنا اللي هو كان 36. بيكون في انك بيتم فحص الطياره كلها، كل مسمار، كل هنج متثبت ازاي، كل تفصيله في الطياره بيتم مراجعتها اذا كانت ثابته كويس ولا لا. ده بيكون عباره عن بيكون في جادج هو المسؤول عن كده، مسموح من 2 ممبرز بس من التيم هم اللي يخشوا تكنيكال انسبكشن، باقي افراد التيم بيكونوا واقفين بيتفرجوا عليهم من بعيد. الحمد لله عدينا تكنيكال انسبكشن من اول يوم. ودخلنا تاني يوم، ده كان وقت بقى ان احنا هنبتدي الفلايت تيست. احنا في دي 2 صاحيين وكلنا امل ان احنا خلاص قربنا نخلص، عدينا اغلب الانسبكشن. فاحنا دخلنا دي 2، احنا كنا اول تيم هيكمل الانسبكشن، فدخلنا والحمد لله في خلال ربع ساعه في تاني يوم كنا مخلصين الانسبكشن بتاعنا. دخلنا ميشن 1. ميشن 1 كانت عباره عن انك تطير 3 لفات في الجو، معاك تايم 5 دقائق. الحمد لله ادينا ميشن كويس جدا، الطياره كانت اداء 10/10، احسن بكتير من ان احنا حصل هنا في مصر. اول فلايت تيست احنا جربناه كان في لميشن 1، ده كان في دي 2. بدانا ساعتها نطير الحمد لله، يعني الطياره عرفنا نخلص بيها ميشن 1، كان ادائها حلو جدا يعني، حتى ما شاء الله كانت احسن من الفلايت تيست اللي احنا عملناه هنا حتى في مصر. دخلنا ميشن 1 الحمد لله، عملنا ميشن 1 كويسه جدا وكل حاجه كانت مظبوطه فيها، وخدنا السكور كامل بتاعها. بعد ما خلصنا ميشن 1 نتيجه ان ما كانش في تيمات كتير عدد انسبكشن، دورنا في ميشن 2 جه تاني في نفس اليوم. دخلنا ميشن 2. ميشن 2 كانت عباره عن برضه 3 لفات في الجو، معاك 5 دقائق، ولكن باقصى حموله الطياره تقدر تشيلها. كنا خلصنا لفتين منها، ولكن حصل عطل فني، الهاتش بتاع الطياره فتح، فالطيار اضطر انه يلاند بيها. الحمد لله ما حصلش اضرار على الطياره، بس ده خلانا ان احنا محتاجين نعيد ميشن 2 تاني. جينا داي 3، قلنا طيب بدل ما نخش ميشن 2 في قدامنا ميشن على الارض اسمها جراوند ميشن، دي بتكون تايمد ميشن، بيطلب منك الجادج تعمل تاسكات معينه، تفك حاجات، تركب حاجات، بتعتمد على السرعه وفي نفس الوقت التصميم بتاعك ان هو يكون سهل وسريع في التركيب. طبعا اللي كان مسؤول عن الجراوند ميشن قعد يستعد ويجرب مره واثنين وثلاثه، ووصل لاقصى وقت وهو بيجرب لحد 42 ثانيه. الحمد لله عرفنا نجيب فيها 32 ثانيه،
ده رقم حلو جدا لاي فريق، دي اول مره ليه يشارك في المسابقه. فالحمد لله خدنا فيها سكور كويس جدا. بعد كده استنينا دورنا انه يجي في ميشن 2. اخذنا شويه تعليمات بسيطه وتعديلات بسيطه من ناحيه الحموله ومن ناحيه الفلابس، تغييرات بسيطه في الطياره بحيث ان هي تحسن البرفورمانس بتاعها في ميشن 2. كان قالها لنا الطيار واحنا تشاورنا فيها. الميشن بطبيعتها في المسابقه بتبقى اي ميشن بتبقى في المسابقه بتبقى عباره عن ان البايلوت بيبقى معاه 2 من الجراوند كرو. الجراوند كرو دول بيساعدوه وبيعملوا الشغل اللي على الطياره بس في الران واي نفسه. في ميشن 2 المره الثانيه انا كنت واحد من الناس اللي مشغله في الجراوند كرو. شغلنا الطياره تمام، عملنا كل حاجه، خلينا الطياره جاهزه خلاص ريدي ان احنا نطير. كلمنا البايلوت ان هو يطير وخلاص بقى احنا عملنا كل حاجه وشغالين في تقدم من كل الميشنز اللي قبل كده وفي الجراوند ميشن. فكلنا حماس وخلاص، في حماس كتير ان احنا هنعمل حاجه خلاص في ميشن 2 وخلاص فاضل على النهايه خطوه واحده. كل حاجه كانت ماشيه كويس جدا، و10 على 10 تيك اوف، 10 على 10 الطياره في الجو، 10 على 10. عملت تيك اوف في وقت في مسافه قصيره جدا وده كان انجاز بالنسبه لنا. وكلنا واقفين ومستنيين اللحظه اللي تلف فيها الطياره اللفه الثالثه عشان تخلص ميشن 2. وفي اللفه الثانيه والطياره بتلف، لحظه صمت. مره واحده وانا واقف في نص الران واي كده بتفرج على الطياره، ما اعرفش وهي بتلف لقيت مره واحده الطياره بتقع. كنت مصدوم صدمه كبيره جدا. حسيت مره واحده كده ان كل اللي احنا عملناه بيروح، كل احلامنا بتنتهي. يعني كانت صدمه كبيره. اول ما الطياره وقعت على الارض وحصل كراش انا مبقتش مستوعب اللي بيحصل. مره واحده سمعت صوت زمايلي من بعيد بيقولوا لي اجري. كلنا واقفين بنقول لبعض هو اللي حصل ده بجد؟ هو ايه اللي حصل؟ يعني احنا مش مستوعبين، لدرجه ان في مننا قعد ينادي على الناس اللي في الفلايت لاين يقول له اجري الحق اي حاجه من الطياره، مش عايزين الحكايه تنتهي على كده، اكيد في حاجات تانية، احنا مش هنقف على كده. كنا مصدومين لان احنا شايفين احنا كنا ماشيين كويس جدا. كانت خلاص يعني لفه وميشن 2 هتنتهي وناخد فيها السكور بتاعها. مش عارف اعمل ايه، جريت على الطياره، رحت لقيت مره واحده دخان ونار. كان وقتها بردك عربيه الانقاذ جت، قعدنا نطفي في الطياره الحريقه اللي كانت شغاله، وقعدت على قد ما اقدر انا واللي معايا في الجراوند كرو زميلي ان احنا ننقذ الطياره وننقذ ما يمكن انقاذه. يعني ان الحريقه خلاص بدات تكبر وكانت بطاريه اوريدي انفجرت فعملت حريقه كبيره وبدات تاخد من اجزاء كتير. ببص انا يعني قعدت قد ما اقدر اشوف اجزاء اقدر يعني انقذها في الطياره. البطاريه انفجرت ساعتها والفيوسلج بتاعنا اتدمر تماما، فيعني يعتبر الطياره خلاص ما بقتش تصلح ان هي تطير تاني. طبعا كان الوينجز متكسره، فيسيلاج متكسر، بطاريه انفجرت وبوظت كذا حاجه جنبها. الطياره كل حاجه مرميه في حته، اجزاء كهرباء، الاسلاك محروقه، مش عارفين الموتور شغال ولا لا، مش عارفين الحاجات الاساسيه اللي احنا مش هنقدر نعوضها بايظه ولا سليمه. هو قدام عينيك الطياره في حاله سيئه جدا. بس رجعنا لهم فعلا كانت صدمه كبيره علينا كلنا ان مره واحده احلامنا يعتبر ضاعت يعني، ويعني تعبنا كله خلاص بينتهي. اخدنا الحاجه بتاعتنا البواقي منها ورجعنا لمكاننا تاني في المسابقه. حاولنا نعمل جو اللي هو احنا عملنا اللي علينا، فاحنا كنا داخلين رافعين بواقي الطياره بحيث الناس على الاقل تفضل فاكرانا. رجعنا الخيمه، طبعا شعور الصدمه بيبقى مختلف من واحد للتاني. في اللي حزين وقاعد مش قادر يتكلم، في اللي بالموضوع بيقلب معاه بهزار. فجزء مننا احنا داخلين الخيمه قاعد يقول هاف بلين هاف بلين، ويقعد وقاعدين بنهزر ان احنا يعني الطياره خلاص راجعين بنصها مفيش طياره. والتيمات قعدت تبص علينا ان هو يعني احنا للاسف الطياره بتاعتنا اتكسرت وان هي خلاص الحكايه على كده خلصت. فارس فارس يا فارس، ايه الاخبار؟ شغل التيم ده على فكره. بص ولا خدش. بس دي حاجه يعني احنا حسينا ان احنا مش هينفع نوقف هنا كده. الدي 3 خلص بس احنا لسه فاضل يوم في المسابقه، لازم نكمل في المسابقه دي، ما ينفعش ان احنا نوقف مجرد كراش حصل لنا.
حاولنا نتكلم مع التيمات، نتناقش ايه اللي حصل كده. طب في حد جت في بالنا فكره عفويه لو احنا ممكن نعمل طريقه تانية، فسالنا تيمات بتعملوا ايه، مثلا لو عايزين نقطع خشب نقطع فين. اتكلمنا مع اكتر من جامعه واديناهم فكره ان احنا لو في اي فرصه او مساعده تقدروا تقدموها لنا احنا هنبقى جاهزين ومعاكم. فدورنا سالنا كذا فريق، تواصلنا مع كذا فريق لغايه لما عرفنا نوصل لان احنا نروح جامعه اريزونا. بس يومنا انتهى على كده، رجعنا البيت. نفاجأ بالساعه 12 بالليل في حد بيتصل علينا من جامعه اريزونا، قال لنا احنا المعامل بتاعه الجامعه مفتوحه لو انتوا عايزين تعطلوا طياره تاني. الساعه 12:10 كانوا الشباب هناك في الجامعه، قطعنا اجزاء الطياره كلها من اول وجديد. وفي نفس الوقت كان الجزء الثاني في البيت بيحاول يتاكد ان كل سيستم كهرباء شغال ويعمل احصائيات بكل الحاجات اللي تلفت او ان هي باظت، ويشوف هل ليها سبير ولا لا. ميعاد الستور اللي ممكن نشتري منه بيفتح 8 الصبح، طب هنقدر ايه الحاجات اللي هنشتريها. كل التفاصيل دي في خلال ساعه بعد ما جات لنا الرساله الساعه 12 كنا قادرين نعمل كشف كامل لكل الحاجات اللي احنا محتاجينها وهنقدر نرجع بيها. الساعة 2 الفجر الفيوسلج في ذمة الله الدنيا بايظة خالص، بس احنا لايكرز. الساعه 12 بالليل بدانا تقطيع الفيوسلج ده من الاول تماما، وبعد كده بدانا نركب فيه، وده كان انجاز كبير قوي ان احنا نعرف نلحق نبني يعتبر الطياره من الاول وجديد، لان كان في حاجات حتى متضرره في الوينج وفي التيل، فاحنا كنا محتاجين نصلح كل الحاجات دي. والحمد لله وصلنا ان احنا الطياره يعني تشتغل في داي 4 من اوله. لما الساعه 12 جات لنا الرساله ان احنا ممكن في جامعه اريزونا المكان اللي هو وفروا لنا اللاب هناك ان احنا نقدر نصنع هناك طياره ثانيه والبارتس بتاعتها، لا كانت لحظه جميله ان احنا نعود منها تاني يعني، وبدانا فعلا. وحتى الفرق هناك كانت شايفه يعني ده انجاز فظيع ان احنا عرفنا ان احنا نبني طياره كامله بيتاخد فيها شهور عشان تبنيها، ان احنا بنيناها في يوم، وكان معانا طياره جاهزه ان احنا نطير في اليوم ده. لما رحنا بيها كانت لا لحظه فخر، حسينا لا لو تعبنا ما راحش، احنا نقدر نعمل اللي احنا عايزينه بكل طاقه يعني. الساعه 11 تاني يوم كان معانا طياره جديده نقدر نكمل بيها اليوم الرابع في المسابقه. بنقول ايجيبت كام باك، الحكايه ما خلصتش، داخلين بكل فخر ومبسوطين جدا وفخورين. كفايه ان احنا داخلين الخيمه اللي فيها اكتر من 100 فريق كلهم بيبصوا علينا، مش دول الناس اللي كانوا امبارح الطياره بتاعتهم متكسره؟ في خلال ليله واحده قدروا يرجعوا بطياره كامله. يعني احنا الطياره اللي بنقعد فيها من اسبوع ل 10 ايام احنا عملناها في 11 ساعه الحمد لله. والناس كلهم سواء كانوا من التيمات او من الحكام كانوا منبهرين ان احنا رجعنا تاني ورجعنا بالطياره جاهزه وجاهزين ان احنا نكمل ميشن 2. ولكن احنا اخذنا قرار صعب في الوقت ده، اخذنا قرار ان احنا مش هنطير لسبب الجو كان صعب قوي، كان اصعب من اليوم اللي قبله. وبرضه لبعض من اراء الطيار والدكاتره اللي كانوا هناك موجودين اجتمعنا، وبعد مشاورات كتير ما بين اعضاء الفريق والناس اللي نصحونا، وصراحه احنا كان ربنا سترها في اول كراش ان احنا كومبوننتس الكهرباء واللي هي اصعب حاجه عندنا واغلاها ومعناش سبير منها هي طلعت سليم من اول كراش. فدي كلها كانت عوامل ادت ان احنا خدنا القرار الصعب ده، بس احنا فخورين باللي احنا حققناه. على الاقل احنا لما اخدنا قرار احنا ما نطيرش كان راجع لينا، احنا اللي اخدنا القرار ده ما كانش حاجه مفروضه علينا، فاحنا فخورين باللي احنا حققناه وان شاء الله ربنا يكرمنا السنه الجايه باذن الله. اكيد طبعا كان قرار صعب ان احنا بعد ما كان في بصيص نور وامل ان احنا رجعنا تاني وقدرنا نرجع بعد ما الطياره اتكسرت ان احنا نقدر ناخد مركز عالي ونكمل الحكايه ونكمل السيناريو الجميل، ولكن هي دي يشاء ربنا ان احنا ما نطيرش ميشن 2 وتخلص معانا الحكايه على كده. وفي النهايه كل اللي وصلنا له وحققناه كان بتوفيق وكرم كبير من ربنا لينا، ثم نحب نشكر كل اعضاء الفريق على مجهودهم وابداعهم على مدار السيزون، ونحب نشكر اهالينا على دعمهم ومساندتهم لينا، ثم نشكر جامعه الاسكندريه كليه الهندسه على توفير البيئه المناسبه للعمل والابداع،
وشكرا لكل السبونسرز اللي كانوا معانا في السيزون ده، وشكر خاص لشركة السويدي على دعمهم ورعايتهم لينا. في النهاية اتمنوا لنا التوفيق والنجاح، والحلم لسه ما انتهاش، وإن شاء الله راجعين السنة الجاية ونحقق المركز الأول. سلام.